صباح النور احبابي، واش راكم؟ ça va، ان شاء الله تكونوا غاية. انا اليوم كنت حليتي شعري، من بعد زوجي بالقاس قال لك لا لا خليه لي هكذاك. جا بالقاس اليوم. راكي كل قوريه ملكه. انا حبيتك اليوم نشوفك تاع فرنسا. صباح الخير عليكم والصحة، عيدكم مبارك بالصحة والهنا، الله يطول العمر. رانا انا وملكه رايحين لواحد البلاصة نخلوها لكم surprise، دوك شوية تشوفوا وين رانا. شكرا، تبعونا l'équipe القاسي، يموتوا عليك المتابعين تاوعي، déjà هما تاوعك كيف كيف. يعيشكم. يلا l'équipe تبعونا وشوفوا رانا رايحين. ادريس ça va، شوفوا على ادريس دوك شوية تشوفوه مبدل. لا ادريس. Hi guys. بالقاس واش راك تلبس؟ شو جاي تلبس؟ جمال كيف واش راك دير؟ اني en plein maquillage. انا داخلين عند les enfants malades لل service pédiatrie باش نزوروهم. على بالنا باللي لا غالب العيد كاين ناس ما تقدرش تجي، mais كاين في الولاية d'Alger كاين جمعيات، mais ولاية تيبازا ناقصه شوية. ماذا بينا ان شاء الله نزوروهم كاع، اي hôpital ولا اي مستشفى في ولاية تيبازا نروحوا ليه. يعطيك الصحة، ميرسي بالقاسي. يعطيهم كلمة على اليوم رانا المرضى، جبت لهم الشمينغو حلوة، واحد الصوالح لهنا، نقول لهم رزق لكم ربي الشفاء. امين. درت لكم dédicace، وملكه اليوم راهي هاك درت الشعر تاعها راه مخربش في السماء.